Thank you very much. Thank you. Hello. Thank you. I'm so sorry because it's too much. No, we just want to actually say hello. I want to ask, what is I send you details. نشكر السلطات الاسترالية، واللهم يحفظ استراليا ويديمها ويحفظها، شعبها وحكومتها ودولتها. ليش؟ لانه قاعد يساعدون ويانا. وانا رحت للبوليس، انطوني ال proof، انطوني الاجازه، قالوا روح، شو تريد تسوي روح سوي. والحمد لله والشكر، ساعدونا السلطات الاستراليه. اللهم يحفظ استراليا ويديمها، لانه انا بالعراق ايام صدام الملعون، لعنه الله على صدام وعلى البعثيه، ما كان يعطونا اجازه نسوي اكل. وهنا اجينا يقولون روح سووا اكل وروحوا لطموا وروحوا ابكوا واحيوا المواكب، ما منعونا. وبالعراق ايام صدام الملعون، لعنه الله عليه وعلى اعوانه، كان يمنعون مسيره الحسين، بس سيدتي زينب قالت الى يزيد الملعون، قالت له لن يموت ذكرنا، لن تمحو ذكرنا ولا يميت وحينا. والحمد لله والشكر، هنا اعطونا السلطات الاسترالية اجازه، وان شاء الله كل سنة نسوي هذا. لبيك يا حسين. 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 More police coming later on. Okay. But sorry. Do you want I bring it for you more? I just need one more.